أبطالنا الحلوين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبطال برايمري 1، يلا مع بعض نشوف الفونكس بتاعت يونت 1 ليسون 4. الفونكس بتتكلم عن sounds letter I إيه إيه I إيه إيه. يلا نقرأ الكلمات مع بعض. إنك حبر، إنك حبر. إن يعني في، إن يعني في. إنسكت حشرة، إنسكت حشرة. ال مريض، ال مريض. بس كده. يلا بينا نشوف. سيركل على picture الصورة اللي ايه start with letter I. إنك حبر. معانا زميلتنا بتساعدنا. تمام، جميلة شطورة. بعد كده ايه؟ انسكت ايه؟ حشرة. تيبل لا، توماتوز لا، ان في. ان يعني في، برافو عليكي. يلا بينا. هنا ناقص اللتر الاول بس هو عايزني ادوس عليه اللي هو ايه insect. انك. تمام. بعد كده الصفحة التانية والتالتة كمان بتورينا ازاي نحفظ الكلمة ونظبط خطنا. احنا قلنا قد ايه الخط مهم. بعد كده بيقول لي ان احنا ناقص ايه؟ في missing sound هنا ايه الساوند missing مش موجود؟ اي برافو. ال. كملي. ان يعني في. لازم اقول الكلمة عربي وانجليش عشان احفظها. انك حبر. انسكت حشر. تمام. ان كي انك. ان اي ان سي سي تي. تمام. ان في. تمام برافو. يلا بينا نرتب. دبل. قلنا دبل يعني 2 ال. يلا بينا insect. ان اس اي سي تي. برافو. ان كي. تمام. تعالوا هنا بقى look read and circle. look read and circle. هنشوف هنا it's in or on. in ولا on the box. الكات فين؟ in يعني في. تمام. he is a ill or happy. مريض. مريض. انك ناقصها لتر ايه؟ مسكت ان مسكت ان read and match. انك حبر. برافو. انا مريض. مسكت حشرة. اوكي. واخر حاجة هي الكوبي. هي الايه؟ الخط. يلا يا شاطرين، عايزين نشوف خط جميل. شكرا ليكم، مع السلامة.